Bonjour tout le monde et bienvenue dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, Inch'Allah, غادي نشوفوا l'orthographe qui se trouve المهم la partie évaluation et consolidation اللي كاينه في la page 100. متفقين دونك صفحة 100. إذا السؤال الأول كيقول je souligne وسطر le verbe et entoure son sujet. نسطر على الفعل وندور لو سوجي ديالو. متفقين لو سوجي بحال بالعربية كنقولوا هو الفاعل ولو verbe هو الفعل. إذا ديما الجمله كتبدا ديما باش بلو سوجي ولو سوجي شنو كيتبعوا لو فيرب. اذا هنا il lance le palais avec adresse. دونك شكون هو لو سوجي؟ هو il. اذا il هو لو سوجي غادي ندور عليها. il هو شنو كيدير؟ lance. اذا lance هي يرمي، lance هو لو فيرب. nous partons au club chaque samedi. nous نحن partons نذهب au club الكلوب كل سامدي. اذا nous partons شكون هما الفاعل هنا؟ هو nous. اذا غندور على nous. شنو كنديروا نحن؟ نذهب partons. اذا هذه هي لو فيرب. متفقين؟ سطروا بمسطره ما ديروش فحالي. متفقين باش ما يجيش داكشي مخربق، ولا حتى انا غادي ندير بحالكم ونسطروا كاملين بمسطره. إذا l'équipe de tennis الفرقة ديال التنس participe à un tournoi شاركت في واحد التورنوا. إذا شكون هو الفاعل؟ هو l'équipe de tennis الفريق ديال التنس. إذا غندور عليها كاملة l'équipe de tennis. مالها participe تتشارك. إذا الفعل هو participe غادي نسطر عليه. متفقين؟ très bien. Donc je passe هذا السؤال الثاني. écrit la terminaison du verbe. ندير la terminaison ديال le verbe. Donc sachant que les verbes كيساليو إما e, es, ens, ez, ent هذا اللي كان du premier groupe. المهم dans la cour في الساحة les enfants s'amusent. الأطفال يستمتعون. دونك الأطفال بزاف يعني إيل باش غتسالي إيل كتسالي ب أو إن تي حيتاش بزاف. ركزوا معايا جو اللي هي أنا كتسالي ب أو، تو اللي هي أنت ولا أنتي كتسالي ب أو إس، إيل ولا إل اللي هو أو هي كتسالي ب أو، نو اللي هي نحن كتسالي أو إن إس، فو أنتم كتسالي ب أو زد، وإيل ولا إل اللي هما هم ولا هن كيساليو ب أو ان تي. متفقين؟ دونك لي في الفتيات. دونك راه باينه بزاف ديال الفتيات. اذا كيرمزوا على شكون؟ كيرمزوا على ال افيك اس يعني هن. صوت. دونك باش تسالي صوت ب او ان تي يا صوت صوت يا كينقزوا على كورد بوندون كينقزوا على الحبل بوندون كو سليم خلال أن سليم جو. شكون اللي كيلعب؟ سليم واش 16 فيه 16 واحد فيه غير واحد. إذا il joue au billet avec كريم كيلعب بالبيي مع كريم. سي كلير؟ دونك جو باس l'exercice 3. متفقين؟ دونك خاصني نكمل إما ب إي إكس أو إي أو إي إس إي أو أو إي. متفقين؟ تري بيان. دونك الأولى شنو كاتبين لنا تما كاينه؟ اون بيرجير و اخ شنو خاصها تكون في الاخر. دونك هذا هو السؤال هنا باش خاصها تسالي في الاخر. دونك اون متفقين؟ اون دونك لا بروميير اللي هي اون بيرج. متفقين؟ هنا كاتبين بيرجي ولكن شنو خاصني نزيد لها في هادو؟ نزيدو لها اي او. دونك اون bergerie. سي كلير؟ الثانيه لا ميلودي. لا ميلودي دونك ميلودي كتسالي ب اي او. ميلودي بحال اللحن. اون بيردري. متفقين؟ بيردري كتسالي ب اكس اي اكس. بيردري هي الحجل. متفقين؟ اون بروبي. باش كتسالي بروبي ب اي اس. وشنا هي بروبي؟ بروبي هي الخروف الصغيور.
لا فورمي كتسالي بإي. شنو هي فورمي؟ هي النملة. اون ليبراري كتسالي بإي او. شنو هي ليبراري؟ هي المكتبة. متفقين؟ دونك جو باس ليكزارسيس 4. écris la terminaison. غادي نكتب لا terminaison. متفقين؟ مثلا dans la nuit في الليل. متفقين؟ لو شا اللي هو القط attrape كيشد شنو؟ كيشد لا سوري. لا سوري باش كتسالي بإي اس الفأرة. متفقين؟ السؤال الثاني je vais à la pharmacie. سأذهب إلى الفارماسي. فارماسي كتسالي بإي او. متفقين؟ الثالثة les chiens font fuir les. donc les chiens هما الكلاب. font fuir يعني كيهربوا les perdrix اي اكس. les vaches اللي هما الأبقار sont groupés dans la prairie. مالهم مجموعين في لا بريري. وشنو هي لا بريري؟ هو المرج. دونك كتسالي بإي او. متفقين؟ لا dernière nous achetons des gâteaux. متفقين؟ شرينا دي غاتو à la pâtisserie. من شريناهم من لا باتيسري. لا باتيسري هي المخبزة. متفقين؟ دونك لا باتيسري في كيتصاوب الحلوى الخبز كل شيء واغلبيه الحلويات. دونك لا باتيسري اي او. سي كلير؟ دونك سوري pharmacie perdrix prairie et pâtisserie. donc je passe l'exercice 5. c'est bon مقدمة déjà كيبان. donc écris le sujet de chaque phrase. donc هنا طلبوا مني نكتب لو سوجي. جو اوزوسليت. دونك فيها او ان تي يعني بزاف. دونك نقدر ندير مثلا لي زونفون الاطفال. وخاصة ضروري تسالي باس حيت هنا راه بلوريال. طومب بار تير طاح الارض. شنو نقدر نقول؟ il tombe par terre. هو. متفقين؟ بلا ما حدد شكون. دونك raconte une aventure وكتسالي ب ان تي. دونك شكون اللي كيعاودوا هاد لافونتور؟ هي المغامره. دونك ما سور اي موا انا واختي كنعاودوا واحد لافونتور. ما سور اي موا raconte une aventure. سي كلير؟ دونك هنا عندكم بزاف ديال لي شوا اللي تقدروا تستعملوهم. entoure la forme qui convient. ندور على الوحده في هادو اللي مناسبه. لو غانيون الفائز. اذا واش تكون سوليف ولا سوليف ب ان تي؟ دونك بيسكو لو غانيون غير واحد اذا غتكون سوليف. دونك انا جو في لونتوري افيك اون اوتر كولور. هادي اي ادم. دونك هادي وادم راهم جوج يعني بلوريال. واش غتكون فيليسيت كيهنئوا ب او ولا ب ان تي؟ دونك هادي اي ادم ماشي هاد. دونك جوج الناس يعني راه الجمع. دونك الجمع غادي تكون ان تي. تري بيان. دونك لي في اي لي غارسون. الفتيات والاولاد يعني راهم بزاف. شنو غادي تكون؟ واش سيزي باي تي ولا باي دو اس او ان اس؟ دونك باي دو اس او ان اس. سي كلير؟ دونك entoure la terminaison correcte. لا كوميدي. باش كتسالي لا كوميدي؟ دونك لا كوميدي كتسالي باي او. اذا غادي ندور عليها. سي كلير؟ دونك لا كوميدي كتسالي باش باي او. الثانيه اون فورمي. فورمي هي النمله. باش كتسالي باي. لا سورتي. لا سورتي هي الخرجه. دونك الخرجه باش غادي تسالي في نظركم؟ لا سورتي غادي تسالي باي او. بقاتنا l'écriture pardon l'écurie pardon l'écurie باش غتكون كتسالي. دونك l'écurie. c'est clair؟ دونك l'écurie كتسالي ب او pardon ب اي او. c'est clair؟ très bien. دونك barre les mots mal orthographiés. غادي نضرب على الكلمات اللي ما مكتوبينش مزيان. دونك بيردغي واش كتكتب اي او ولا باي اكس؟ كتكتب باي اكس. اذا غادي نضرب على الاولى. كوميدي كتكتب اي ولا با اس؟ كتكتب باردون اي او. كتكتب اي او. اذا نضرب على الاولى. بوجي كتكتب اي او ولا باي تي؟ كتكتب اي او. اذا غنضرب على بوجي. بوجي هي شمعه.
بغوبي باش كتسالي باي اس، اذا نضرب على الاولى. متفقين؟ دونك بغوبي هي خروف صغير. اي فوالا، سالينا الفيديو ديال اليوم، نتمنى تكون عجباتكم ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.